مشاهدين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الوالدات نتوما بخير؟ اللهم لك الحمد. انا دابا واحد البلاصه جيت محسوبه على زرو، فبغينا باش تشوفوا هاد المنطقه ان شاء الله على حسب الله، تشوفوا الطبيعه وتشوفوا هاد البلاصه هادي، وتحيه للناس ديال الخارج والناس اللي خارجين هاد المنطقه والمسلمين والعرب فين ما كاينين. تحيه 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 ليهم. ايوا بغينا باش تكتشفوا هاد الخير هذا وتبارك لكم هاد الشويه هادي. ايوا اللي عطا الله هو هذا. إما زير ما يفعل ما ونجاج حاجة أو نتياج وقت يصحى ما هي مشاو صميض ما يتعلم مشاو جريت ما يتعلم بدوق حياكم الأيام مدن الخارج مدن الجنة فغني المنطقة يا غادي تكتشف من الخيرات إن شاء الله. دير خاون ديال الجبال وهما كنا ثانيين خير يمشي تبارك الله. ولا انت ياكل مشهودنا من غير وهادي الجريد ولا انت جاينا من غير ولا من غير إما زيغان حران عكس الماونتينير. تبارك الله الزيتون تبارك الله تبارك الله شبع الشتا تبارك الله ولا فيه الزيت حيت كانت الزيتون يمكن كيشبعش الماء كترجع الزيت في العود. دابا شبع الماء تبارك الله رجع الزيت رجعت للزيتون والحبة تبارك الله. شوف هاد الخير كي داير شوف تبارك الله ولا عطا واحد اللون تبارك الله جميل. الله يسخر الموالي اودي الله يسخر كل واحد كاع اللي كيتمنى شي حاجة الله يقضيها له اودي. هو دابا تبارك الله الزيت شوف كي داير هاد الخير تبارك الله تبارك الله. الله يسخر الجميع تبارك الله. شوف تبارك الله كي داير شوف تبارك الله الله يسخر اودي. هاد الزيتون دابا تبارك الله دابا منين شبع الشتا رجعت له الزيت. كاين دابا منين ما كاين الشتا كاين هاد الخير هذا كاين الزيت رجعت للعود. ودابا تبارك الله مع شبع الشتا شتي هاد الخير كي داير تبارك الله. والله الا ولا جميل تبارك الله ولات الحبه ولات كتحيا ولات كتعطي واحد اللون زوين تبارك الله. الله يسخر اودي شوف تبارك الله هاد الخير كي داير. والله الا المليح. الله يقوي الخير اودي على جميع المسلمين. الله يقوي الخير على الجميع. لا كيتمنى شي حاجه الله يقضيها له. ايوا الله يعطى الله هو هذا. يفولوسن يفولوسن مزيغن كان يفولوسن لقينا يفولوسن الدجاج البلدية. تبارك الله. الله يسخر المالي يا ودي. الزيتون تبارك الله هاد العام هذا ضربات عليه هاد الشتا شتي تبارك الله كي داير. شوف تبارك الله شوف تبارك الله الزيتون كي داير. شوف الا تبارك الله وصلت عنبي تبارك الله. شوف تبارك الله الزيتون كي داير. شوف شتي تبارك الله كي داير الزيتون. ها شوف تبارك الله شتي تبارك الله كي داير. الله يسخر الله يسخر الله يسخر. شوف تبارك الله كي داير هاد الخير هذا. الا تبارك الله شوف تبارك الله كي داير. ها
تبارك الله وصلت على النبي. منين دابا ضربات الشتا تبارك الله رجعت فيه الزيت ولات وكل حبة تبارك الله تنفخ. كان ديك الساعات كاين الحبة رقيقة، ديك الزيت رجعت في العود. دابا مع شبع الشتا تبارك الله رجع الزيتون. الله يسخر لهم عليها ودي، الله يكثر الخير، الله يسخر لكل واحد. ما فيهم اخويا المصاري شي بزاف. بيها تما والو. دابا نهار ندير فيها اللي درت، نهار نبغي نحركها الا تعطلت كنلقى كلشي مشى. ويلي والله العظيم هي حابسه حابسه راه كيتشرب هو